bonjour. Aujourd'hui, on va traiter la gestion de la trésorerie. Donc, pour mieux cerner la démarche, on va aller tout droit vers un examen de fin de formation. Donc, la gestion de trésorerie est composée en général de six tableaux. Donc, le premier tableau, budget des encaissements des ventes. Donc, je vais aller tout droit vers un examen. Je vais dire la démarche de calcul du budget de trésorerie. Et après, si vous avez des questions, on va les traiter. Donc, tout d'abord, le budget des encaissements des ventes. Donc, qu'est-ce que ça veut dire un budget d'encaissement des ventes? Donc, là, j'ai l'examen les ventes hors taxes. Janvier, février et mars. Et bien sûr, en hors taxes. Le problème, l'encaissement des ventes, tu connais 50% au comptant, 25% à 30 jours et 25% à 60 jours. Donc l'entreprise désire savoir combien il va encaisser. راه كتبيع 3 مليون و200 في جانفي ولكن راه ما تاخذهاش كامله. تاخذ جوست 50% اللي تاخذها سور بلاس ومن بعد شهر تاخذ 25% ou le reste اللي بقى اللي هو 25% à 60 jours. Et attention, ديما هاد الكالكول هادو تنحسبوهم من la fin du mois, c'est-à-dire 30 jours من la fin du mois de janvier ou 60 jours من la fin du mois de janvier. Donc, le premier travail, les ventes hors taxes, خاصني نرجعهم TTC. Donc 3200 multiplié par 1,2 تعطيني 3840. 3 840 000. نشوفوا deuxième vente 3 800 ترجع هنايا TTC. Donc فاش نهضروا على les encaissements des ventes, tout d'abord les ventes خصهم يكونوا ديما TTC. Il عطاوكم في l'exercice هنا les ventes TTC راكم هنا في البيدجي تتنقلوهم كيما هما. Il عطاوهم لكم hors taxe خصكم ترجعوهم هنايا TTC. Donc هادي ما نهضرش عليها pour le moment, انا تنشوف غير هادو. Donc نشوف الفونت de janvier. Le vente de janvier تناخذ 3 840 وتنشوف هنايا les conditions ce qu'on appelle les conditions des encaissements. 50% en comptant. Donc بعتي 3 مليون و840 الف في جانفي غنضربوها في 50% غناخذوها في جانفي و25% في فيفري و25% في مارس. دونك هاد 3 مليون و840 الف ما نكونش درت ليها لونكيسمون توتال حتى لمارس، نص سور بلاس، ربع على شهر، لو ريست على 3 موا. نشوف دوزيام اليمون 4 مليون 560 ميل. اتونسيون هنا تندير واحد تيغي ديما باش ما نغلطش. هنا عندي الفونت دو فيفريي، جو نفي ريان انكيسي في جانفي. امتى غيكون عندي انكيسمون؟ حتى لفيفريي، وديما بلا ميم كونديسيون. نص sur place, ربع après un mois et le un quart après 60 jours. Et puisque انا غادي نخدم على البيدجي ديال لو بروميير تريمستر جانفي فيفري مارس، ما غاديش ناخذ هذاك لو ان كار اللي بقى. هذا غنخليوه اللي بغى يدير الكالكول ديال لو تريمستر سويفون. نجي لفونت ديال مارس. فونت ديال مارس حتى هي تندير واحد تيغي في جانفي و تيغي فيفريي. حين تبعت في مارس راه ما غناخذ والو لا في جانفي لا فيفريي. اشنو غادي ناخذ؟ غناخذ 50% ديال هاد الفونت. امتى غادي ناخذها؟ غناخذها حتى لمارس. الا جيت هنايا بغيت ندير معكم واحد اون بريف اناليز بحال في فيفريي اشنو غادي ناخذو؟ غادي ناخذو 3 مليون و240 الف. اش فيها؟ فيها واحد الربع ديال لي فونت جانفي وفيها النص ديال لي فونت دو فيفريي. مارس شنو غادي ناخذو؟ غادي ناخذو لو ان كار، اخر حاجه بقات لينا من جانفي 96000، وغادي ناخذو لو ان كار ديال لي فونت سور ديال فيفريي، وغادي ناخذو النص ديال لي فونت دو مارس. اي كوم سا في لو موا مارس غتكون عندنا 4 مليون 980 ميل. دونك الا شفتو مزيان هاد لي فونت هادو اللي بعناهم حنا TTC راه في لو بروميير تريمستر راه ما غاديش ناخذوهم كاملين، صوف لي فونت ديال جانفي نقدو في لو بروميير تريمستر نكونوا دخلناهم كاملين. اما
les ventes de février غيبقى لي واحد لو ان كار ما غاديش ناخذو وفي مارس غادي يبقى لي تقريبا لا مواتي ان كار بلس ان كار يعني لا مواتي نص ما غاديش يتخاد دونك هذا الشيء اللي غادي ناخذو في لو بروميير تريمستر بقاو لي لي كريونس ان موان 1 لي كريونس ان موان 1 انا هنا لي فالور كاع اللي غنكتبهم لكم في لي طابلو غادي يكونوا اون روج تنجيبهم من هنايا من البيلون اللي تيكونوا عاطيني دونك شنو هما لي كريونس ان موان 1 ترجع لي كليون ها هي كليون اي كونت راتاشي شحال عندنا 1,200,000 غادي نقلب هنا في لي زانفورماسيون غنقلبوا في لي زانفورماسيون اشنو قالوا لينا على هاد لي زونكيسمون ديال لي كريونس ها هي انكيسمون en janvier des créances du bilan يعني هاد لي كريونس اللي كانوا عندي هنا في البيلون ديال 1,200,000 هنايا في لي زانفورماسيون قال لك غادي ناخذوهم كاملين لا توتاليتي ديالهم غادي ناخذوهم في جانفيي اي كوم سا تنجي انا لو طابلو ديالي ديال لي زونكيسمون دي فونت تندخل في جانفيي 1,200,000 منين جاتنا هاد 1,200,000 هما لي كريونس ان موان 1 لي كريونس القدام اللي تنتسالو لي كليون اي كوم سا غادي يولي عندي في جانفيي غتولي عندي 1,920,000 يعني la moitié ديال لي فونت ديال جانفيي et je vais encaisser également les créances N-1 et comme ça غادي تكون عندي 3,120,000 donc هذا le premier tableau budget des encaissements des ventes نشوفوا دابا le budget des encaissements général شنو هو البودجي des encaissements général le budget des encaissements général هما les encaissements ديال les ventes اللي عندنا لا ديرنيير لين اللي لقيت هنايا في لي فونت هاهي جو لا روكوبي هنايا تناخذوها وتيقول لك عطينا في هذا الطابلو هذا شنو هما الحوايج اللي غادي تقد تجيب منهم لونتربريز لا ليكيديتي ابار الفونت دونك لونتربريز تقد تجيب فلوس من لوغمونطاسيون دو كابيتال سيسيون دي زيموبيليزاسيون في حاله الا باعوا اون ايموبيليزاسيون امبران الا تسلفوا الا توصلوا بشي سوبفونسيون اوتر دونك هنايا اللي غادا تدخل سو فورم دو ليكيديتي بور لونتربريز في هاد لو تريمستر هما هاد الشيء اللي كان عندنا ديال لي فونت الشيء الاخر كامل ما عندنا والو صوف هاد لوغمونطاسيون دو كابيتال شحال فيها 900,000 هاي الا جيت لي دوني هنايا لي دوني اون اوغمونطاسيون du capital de 900,000 en numéraire prévu le 5 février. C'est-à-dire, les actionnaires, les associés, غادي يجيبوا واحد لا صوم ديال 900,000 امتى غيجيبوها في فيفريي. دونك على داك الشيء حطيتها انايا هنا فيفريي، ما حطيناش في جونفيي، ما حطيناش في مارس. Et comme ça, le budget des décaissements général va différer des budgets des encaissements des ventes بهاد لا فالور. يعني الفلوس اللي داخله من البيع وغتزاد عليهم واحد 900,000 ديال l'augmentation de capital وغيكون عندي هذا هو le budget des encaissements général. Maintenant, on va passer au budget, troisième tableau, le budget des décaissements des achats. Donc, كيما درت هنايا le budget des encaissements des ventes شحال غادي ندخل au niveau ديال les ventes حتى هنايا غادي ندير un tableau budget de décaissement des achats غادي نشوف شحال غادي نخرج au niveau ديال les ventes. Donc, de la même manière que précédente غادي نجي نشوف هنايا les achats. Les achats عطينهم ليا hors taxe 500,000 1,240,000 1,540,000 دونك اول حاجه هادو عاطينهم ليا hors taxe اشنو غادي ندير لهم غادي نشدهم غادي نرجعهم هنايا تي تي سي دونك نضربهم في 1.2 دونك كما قلنا قبيله كون عطاهم لينا تي تي سي نقلوهم كما هما منين عطاهم لينا hors taxe دونك نرجعوهم TTC. نشوف les conditions de règlement des fournisseurs. Les conditions de règlement des fournisseurs, tu veux dire que 50% au comptant et 50% à 60 jours. Donc, les fournisseurs, la répartition du règlement, tu dois sur deux fractions. Nous, sur place, nous, من بعد شهرين. Donc, 600,000 libets. Janvier, il y a achat janvier,
فيفريي مارس. هنا تنشوف شحال غندخل. دونك جونفيي بعت 600,000 غنضربها في 50% 300,000 و 300,000 اخرى من بعد 60 يوم، يعني فيفريي ما ناخذ والو. 300,000 في البلاصه، 300,000 في مارس. لي زاشا ديال فيفريي ما غناخذوا والو في جونفيي، نص فيفريي والنص غيكون حتى افريل. بيان سور ما نديروش باسكو ني كونسونطري اونيكمون سور لو بروميير تريمستر. مارس شحال عندنا 1,840,000 فوا 50%، نص في مارس والنص التالين حتى لماي. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندي هنايا ديال لي زاشا. بقات لي هاد لا فالور اللي هنايا اون روج كيما الطابلو الاول قلت لكم، هادو اللي اون روج تنجيبهم من البيلان. نشوف شنو هما لي ديت فورنيسور ان موان 1. هادو لي زاشا اللي غادي نشري في هاد التريمستر، هادو هما اللي غنخرج فيهم فلوس، وكاين شي حاجه قديمه تتساني. دونك غادي نرجع للبيلان. ديما هاد لي زيليمون تنجبدهم من البيلان. ها هي فورنيسور 600,000، ولكن خصني نرجع نشوف الريغلومون ديال لي ديت فورنيسور اللي كاينين عندنا في البيلان. هنايا نشوفو في لي دوني لانفورماسيون اللي تتهضر على هاد الريغلومون فورنيسور. 50% 50 اللي درناها. هاهي رامبورسمون اون جونفيي دي ديت فورنيسور، سيتادير هاد لي ديت القدام اللي عندنا في البيلون 600,000 غيتخلصوا كاملين في جونفيي. اما حطيتهم هنايا ولا ريبارتيسيون ديالهم غادي دوز في جونفيي. بلا ميم مانيير نجمع لي فالور عندي هنايا اون كولون، تنلقى توتال ديال ديكاسمون دي زاشا. نرجع معكم الطابلو ديال بيدجي دي زونكاسمون دي فونت. لي زونكاسمون دي فونت تبعنا بالبيدجي دي زونكاسمون جينيرال. دونك اوتوماتيكمون غادي تقولوا لي البيدجي دي زونكاسمون دي زاشا خاصني نتبعو بالبيدجي، خاصني نتبعو بالبيدجي دي ديكاسمون جينيرال كيما درت مع البيدجي دو فونت. بيدجي دو فونت تبعتو بالجينيرال، دونك لاشا نتبعها بالجينيرال. لا، علاش؟ لان البيدجي دي ديكاسمون جينيرال فيه واحد لا ليني تي في ا بيي. شحال خاصنا نخلصو ديال تي في، وشحال خاصنا نخلصو ديال تي في بوحدها خاصنا عليها طابلو سو فورم دو ديكلاراسيون دو تي في. دونك باش هادي هي لاني اللي غنحتاج انا. كيفاش غادي نلقاوها؟ تنرجعو لا ديكلاراسيون ديال تي في. عندنا بيدجي دو تي في ولا ديكلاراسيون تي في سولون لو ريجيم دي ديبي، وكاين عندنا لو ريجيم دي زونكاسمون. اول حاجه تنرجع انا ليكزارسيس تنشوف اهم حاجه اشنو طالبين منا، لان الحساب سي با لو ميم. تي في قالك لا ديكلاراسيون اي مونسيول سولون لو ريجيم دي ديبي، يعني هنا في هاد لابليكاسيون ديالنا غادي نخدمو بريجيم دي ديبي. جوست بور رابيل في البيدجي ديال تي في تناخدو في الديكلاراسيون ديال تي في سولون لي دو ريجيم ديبي اي انكاسمون. تناخدو لا تي في فاكتوري، تنقصو منها التي في ريكوبيرابل سور اشا، تنقصو التي في ريكوبيرابل سور شارج، تنقصو لا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون، و تنقصو كريدي تي في M-1 يعني ديال لا بيريود بريسيدون ديال التريمستر بريسيدون ولا ديال لو موا بريسيدون، على حساب اشنو عندنا، واش ديكلاراسيون mensuelle ولا trimestrielle. Donc peu importe. Donc le régime des débits et le régime des encaissements عندنا la même formule. فين كاينه la différence؟ La différence كاينه هنا. Le budget des encaissements des ventes. Le régime des débits تيقول لك la TVA est exigible dès la vente. Donc à partir من هنا غادي تيقول لك بعت تتشبد التي من هنا. اما لو ريجيم دي زونكاسمون تيقول لك لا تي في ا ني اكزيجيبل كابري انكاسمون. تندخل الفلوس، هما الفلوس اللي دخلت. دونك جو ريبيت، ها شحال بعت في جونفيي فونت في جونفيي، ها لونكاسمون جونفيي. الا بغيت نخدم بالريجيم دي ديبي تنعتمد على لي فونت، الا بغيت نخدم بالريجيم دي زونكاسمون تنخدم بلي زونكاسمون. ريجيم ديبي ريجيم انكاسمون.
الا كنت خدام بالريجيم ديبي غادي ناخذ 3 مليون و840 الف ونقسم على 1.2 ونضربها 20% باش نلقى لا تي في. الا كنت خدام بالريجيم دي زونكيسمون غناخذ هاد لا فالور هي اللي غنقسم على 1,2 fois 20% باش نلقى لا تي في. دونك il faut faire attention. Pour la TVA récupérable, la TVA récupérable ديما تناخذوها من هنا ما فيهاش مشكل، سواء في الريجيم دي ديبي سواء في الريجيم دي زونكيسمون. لا TVA فاكتوري قلنا في الريجيم دي ديبي خدينا هنايا من هاد لا كولون، خدينا هاد لي فالور ديفيزي بار 6 باش لقينا لا TVA. او pour la TVA récupérable sur achat ديما تناخذو هاد لا لين. دونك هنا جوست اون رومارك، الا كنا خدامين بالريجيم دي زونكيسمون هاد المليون و 200 الف غتكون داخله لنا في الحساب، دونك غادي ناخذوها اون كونسيديراسيون. غادي تقولوا لي في الريجيم دو ديبي علاش بدينا غير من هنا من لي فون ديال جونفي فيفري مارس ما غناخذوهاش، ما غتدخلش تو سامبلومون باسكو لا تي في اكزيجيبل ديال هاد لي فونت كانت اكزيجيبل في لا دات ديالهم فين كانوا باعوا. يعني هاد لا تي في هادي تخادت في شهر 12 ولا في الشهر اللي كانوا تباعوا فيهم. حيت حنا خدامين بالريجيم دي ديبي تناخذو اونيكمون لي فونت ديال لا بيريود. اما كون خدامين بالريجيم دي زونكيسمون غناخذو لي زونكيسمون ديال لا بيريود. لي زونكيسمون ديال لا بيريود حنا ما تيهمناش، تنعرفوا غير الفلوس اللي داخله في هذاك الشهر تكون جديده ولا قديمه تناخذوها. اما في الريجيم دي ديبي تيقول لك عطيني شحال بعتي في لا بيريود في هذاك الشهر. دونك جو باس. دونك خديت هنايا لا تي في ريكوبيرابل فاكتوري، غناخذ هنا لا تي في ريكوبيرابل. ما عنديش في هذا ليكزارسيس ما عنديش لي شارج ما غناخذهمش. Pour les immobilisations. Les immobilisations, شنو عندي هنايا؟ Acquisition d'une machine de production d'un montant hors taxe de 2,500,000 est prévu pour le mois mars. Donc أول حاجة هي غادا تكون في مارس. La valeur hors taxe هي 2,500,000. Le règlement se fera 50% au comptant et 50% à crédit. دونك هنا اتونسيون غنحسبوا التي بعدا، غنحسبوا التي غتعطيني هي 500,000. النص ديالها غيكون في مارس والنص اكريدي. دونك 2,500,000 20% غتعطيني 500,000 مقسومه على جوج، حيت خصني ناخذ غير شحال خلصت هي 250,000. انا هنايا جي با في اتونسيون درت 500,000 انا غلطت، خاصها تكون عندي هنايا 250,000 عندي 500,000 ولكن هانتوما غادي تشوفوا ما غاديش تاثر ليا على لي كالكول. غنشوفوا علاش. تتبقى ليا هنايا لانفورماسيون، حيت شنو هي لا فورمول تي في فاكتوري موان تي في ريكوبيرابل اشا شارج ايمو. بقى ليا واش عندي كريدي تي في ام موان 1. دونك باش نعرف واش كان عندي ان كريدي ام موان 1 الكريدي تيكون هنا في الكونت في البوست ايطا ديبيتور. هنايا ما عنديش ايطا ديبيتور، عندي ايطا كريديتور فيها 679,571. نمشيو نشوفو هنايا في لي دوني كيقول لك 309,285 ديالاش ديال لا تي في دو و 370,286 اوتر امبو. الا جمعناهم بجوج غتعطينا 679,000 وشي حاجه، هي هذه 679,571. صافو دير بان في لا بيريود ام موان 1 كانت عندنا تي في دو. شنو هي تي في دو؟ يعني كنا خلصنا لا تي في ولا كنتي خلصتي تي في، صافو دير بان ما عندكش ان كريدي تي في. دونك جو ريبيت، الا لقيتو في لي دوني عندكم تي في دو في لا بيريود القديمه لا بيريود ام موان 1 كانت عندكم تي في دو، صافو دير بانك خلصتي ولا خلصتي ما تتسال لي طوالو. الا كانت خرجت لك تي في نيجاتيف تما فين تتكون تتسال، وهذيك الساعه يمكن لك تنقص الكريدي تي في. دونك هنايا ما عندنا تي في دو، صافو دير الكريدي تي في زيرو. 640,000 شوفوا معايا هذا البيجي ديال تي في كيفاش تنخدمو. 640,000 نقص منها 150,000 تتعطيني 490,000. فاش غادي نبغي نخدم على فيفريي غناخذ 760,000 نقص منها 124,000 غتعطيني 636,000. اتونسيون كون خرجت لي هذه نيجاتيف
يعني هاد في جونفي غيعطيني الموا، يعني عندي كريدي تي في راه خصني نطلعو هنا باش فيفريي غناخد تي في فاكتوري، نقص منها التي في ريكوبيرابل ونقص منها الكريدي ديال ان موان 1 اللي هو ديال جونفي. هادي سيبوزون كون خرجات لينا نيجاتيف، حتى هادي كون خرجات نيجاتيف تطلع هنا. دونك انا خليت لكم ليسباس باش تعقلوا عليها. ديما هاد لي فالور او كا او خرجوا نيجاتيف تيطلعوا هنا، وتعاود تخدم فاكتوري موان ريكوبيرابل موان لي زوطر تي في ريكوبيرابل موان كريدي تي في. هيا موان كريدي تي في. الا خرج بوزيتيف راه تي في دو، الا خرج نيجاتيف راه كريدي تي في. ولا خرج كريدي تي في صافي دي خصك تطلعو هنايا باش تعاود تنقصو. دونك ما حدو هنايا عندنا هنا بوزيتيف، دونك يا با دو بروبليم. نجي لهداك ليغور اللي درت، قلت خصني ندوز هنا 250,000. دونك تي في فاكتوري موان تي في ريكوبيرابل موان تي في ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون عطاتني 256,000. انا غادي نقول لكم علاش ما اثراتش ليا على الكالكول واخا غلطت فيها هنايا، جي با في اتونسيون. تنجي لا تي في ا بايي. شنو هي لا تي في ا؟ لا تي في ا بايي ديما القاعده تتقول هو انك في كل شهر تتحسب لا تي في ا شحال جاتك، والخلاص امتى تيكون حتى الشهر اللي تابعو. دونك 490,000 تتجي لهنا، و 636,000 غتجي لهنا، و 256,000 غادا تجي لهنا. على داكشي قلت لكم واخا درت هاد ليغور هذا ما غاديش ياثر لي على لا سويت ديال الكالكول. علاش؟ لانني ما غنخرج كاع بعد هاد لا لين، لان خرجت 256,000 تي في ديال مارس. امتى غتكون البايمون ديالها امتى يكون اكزيجيبل؟ حتى افريل. دونك حنايا ما بين جونفي و مارس شنو غادي نخلصو؟ غنخلصو 490,000 ديال جونفي، وديال فيفري اللي هي 636,000 غنخلصوها في مارس. بقات ليا هادي. غتقولوا لي منين جونفي غيتخلص في فيفري وفيفري غيتخلص في مارس؟ في جونفي شنو غادي نخلصو؟ حتى هو خصو يجي من هنا. منين غادي يجي؟ غادي يجي من لا بيريود ان موان 1. هي هادي اللي كنا لقينا لا تي في دو 309,285. هادي شمن تي في دو ديال شهر 12. امتى غادا تخلص؟ العام الجديد غتخلص في شهر 1. هي هادي. انا وريتكم هنا ديما لي فالور اللي كاتب هنايا غترجعوا لهاد لي دوكيمون اللي هما هنا اكسبوزي. اي حاجه لقيتوها مكتوبه اون روج عرفوها بان لوريجين ديالها راه تنجيبو من البيلون. كاع لي فالور اون روج تنجيبهم من البيلون. دونك maintenant on va passer au budget de décaissement général. اشنو هو لو بودجي دو ديكيسمون جينيرال؟ تيقول لك عطيني شنو هما الحوايج اللي غادي تخرج فيهم لونتربريز الفلوس. اول حاجه غتخرج فيها لونتربريز الفلوس هما توتال ديال لي ديكيسمون دي زاشا، هذاك الشيء اللي شرينا ديال السلعه. دونك هاد الطابلو هذا بودجي دي ديكيسمون دي زاشا، لا لين ديالو كامله تنهزها نحطها هنا. تيقول لك عطيني شحال غتخرج في لا تي في ا بايي. تنجي لهاد الطابلو هذا ديال البودجي ديال التي في تناخدو كامل تنحطو هنا. هاد لي فالور اللي كتبت لكم انايا بالخضر صافي دير لقيناهم بطابلو. عندي اوتر شارج اكسترن 390,450 550. منين جبتها؟ هما كانوا عطاوها لي هنايا في لي فري دو برودكسيون. هاد لا لين هزيتها كامله حتى هي خديتها. اش تيقول لك؟ عطيني شحال مخلصه لونتربريز ديال لي سالير، لي شارج سوسيال، شحال شراو ديال لي زيموبيليزاسيون، شحال عندهم ديال لياس لي زاكونت ديال لياس، الغوليكا ديال لياس، واش مخلصين شي ديفيدوند، واش مخلصين شي امبران، دي فري ديفير، شحال عاطين لي زورغانيزم سوسيو. دونك عطينا اي حاجه غادي تخرجها لونتربريز تندخلوها في هاد الطابلو. نمشيو لي سالير. لي سالير انا درت هنايا 500,000. منين جبتها؟ نشوفو هنايا في لي دوني لي سالير. هنا عندنا بعدا لي شارج سوسيال sur salaire de décembre payable au plus tard le 15 janvier. C'est bon. Dividende, les salaires. Les salaires s'élèvent à 500,000 dirhams par mois, payable le dernier jour du mois. Moi j'ai درتهم هنا 500,000 500,000 500,000. Les charges sociales.
لي شارج سوسيال هما هادو عطاهم لينا هنايا. لي شارج سوسيال سيليف ا 175,000 par mois et sont payables le 15 du mois suivant. دونك لي شارج سوسيال ديما تيكونوا مخلصين في الشهر اللي تابع. لي سالير تيكونوا في نفس الشهر، اما لي شارج سوسيال ديكلاراسيون سي ان اس اس ايتترا ما تيدوزو حتى للشهر اللي تابعو. 175,000 175,000 بقات لي هذه خاويه. انا هنا جي غاطي لا لين، ها هي كتبتها بالحمر. نورمالمون هذه نتوما غادي توليو تحطوها هنا بالحمر، ولا تقدو هذا السطر هذا، هذا السطر هذا تجيبوه مباشره من بعد هذا. دونك لي شارج سوسيال ديما ديال فيفريي ديال جونفي خلصناهم في فيفريي، وديال فيفريي خلصناهم في مارس. بقى ليا شنو غادي نخلص في جونفي؟ شنو غادي نخلص في جونفي؟ غادي نخلص هادو منين جبتهم ديال ديسمبر. ديسمبر غيتخلصوا في جونفي. هذه هي لانفورماسيون. 175,000 de charges sociales sur salaire de décembre, payable au plus tard le 15 janvier. هي هذه. أنا درتها بالأحمر لأنني جبتها من البيلون. وعقلوا راه ماشي ديما غتلقاو هاد لا فالور بحال هادو. غا في هاد ليكزيرسيس باغ كوانسيدونس طاحوا بحال. أما هو ديما لي شارج سوسيال اللي غيكونوا هنا ما غيكونوش بحالهم بحال هادي. نكملوا. عندي l'immobilisation, acquisition d'une immobilisation. L'immobilisation شريناها بجوج المليون و500,000 اللي غادي نرجعها تي تي سي هي 300,000 وغنتخلص غنخلص 50% سور بلاس. هي هذه 1,500,000 غتخرج. يعني لا ماشين دايره 2,500,000 اور طاكس، رجعتها تي تي سي عطاتني 3 المليون. منين غادي نخلص غنص ديالها في مارس، دونك غنحسب غنص، غتكون عندي غنص ديال الفلوس اللي غادي تخرج هي 1,500,000. لي زاكونت ديال لياس، لي زاكونت ديال لياس ديما لاكونت تتكون الا كنتو في الفيسكاليتي فاش تحسبوا لياس تقسموه على 4. لا بروميير البروميير اكونت تيتخلص في مارس، الدوزيام في جوان، و لو تروازيام في سبتمبر، و لو ديرنيي في ديسمبر. منين جبتها 370,286 ها هي درتها بالحمر، صافي دير جبتها من البيلان. ها هي هادو بجوج كاينين هنا. ايطا كريديتور. الغوليكا ديال لياس ما عنديش هنايا في ليكزيرسيس. ديفيدوند تيقول لي هنايا لا ديفيدوند فين هي؟ mise en distribution comme suite: 200,000 le 15 mars et 150,000 le 15 juin. Donc les dividendes غيتفرقوا 200,000 في مارس و 150,000 في جوان. انا ما عنديش جوان، عندي غا مارس. دونك 200,000 اللي غادي تدخل هنايا ديال لي ديفيدوند. رامبورسمون d'emprunt. Le remboursement d'emprunt, l'emprunt figurant au bilan donnera lieu à un remboursement de 200,000 dirhams le 15 avril. Le 15 avril, donc أنا هنايا درت erreur. دونك شنو هي l'erreur اللي درت؟ هو أنني دخلت هاد الرامبورسمون d'emprunt. هادي erreur أنا درتها. رامبورسمون d'emprunt 200,000 إمتى قال لينا هما غيتخلص؟ في افريل. انا دخلته هنايا في مارس، قريتها في مارس ودخلته في مارس. دونك هذا المونطون هذا غيكون عندي غلط. نجيو لي توتال. دونك في جونفيي هاد التوتال شحال خارج؟ دو ميم بور فيفريي اي مارس. دونك بور لو بودجي دو تريزوري تنجي هنا تناخد لي زونكيسمون جينيرال وهنا ديكيسمون جينيرال. لونكيسمون جينيرال منين تنجيبو؟ تنجيبو من هنا البودجي دي زونكيسمون، البودجي دي زونكيسمون جينيرال. هاد لا لين هادي 3,120,000 4,140,000 4,980,000 تنهزها تنقولها هنا هي هادي. الديكيسمون جينيرال يعني التوتال ديال شحال خرج ديال الفلوس. الديكيسمون جينيرال هي هاد لا لين هادي اللي لقيت في الطابلو ديال بودجي دي زونكيسمون
طابلو ديال البيدجي دي ديكاسمون جينيرال. هاد التوتال هذا تنهزو تنحطو هنايا. كيفاش غادي نخدم البيدجي دو تريزوري؟ تناخد لا تريزوري انيسيال. شحال كان عندي في الاول؟ ها هي في لا بنك كانت عندي 400,000. دونك لا تريزوري انيسيال تنزيد عليها لي زونكيسمون جينيرال، شحال دخلات ديال الفلوس، وتنقص منها شحال خرجات ديال الفلوس. دونك 400,000 زائد 3 المليون و120 ناقص 2 المليون و274 بقات 1,245,715. دونك جونفيي غيتختم بهاد لا فالور. تنهزوها تنحطوها هي هنا، غتكون هي لا تريزوري انيسيال بور فيفريي. دونك فيفريي غناخدو هداك الشيء باش ختمنا جونفيي، نزيدو عليه لي زونكيسمون جينيرال شحال دخلات، نقصو شحال خرجات، بقات 3 المليون. نهزو هاد لا فالور هي اللي غادي نبداو فيها في مارس، نزيدو عليها لي زونكيسمون جينيرال بلا ميم مانيير، نقصو ديكيسمون جينيرال باش نلقاو شحال بقى في مارس. بيان سور نتوما فاش تعاودوا ليكزارسيس غادي تصحوا هاد لا فالور هادي اللي هي كنا غلطنا فيها. هادي فين كنا غلطنا هو اننا زدنا هنا واحد 200,000 ديال غومبورسمون دومبران وهي ما كايناش. J'espère que j'étais suffisamment clair et merci pour votre attention.